سلام البنات. اليوم جيت معكم فيديو جديده غادي نوري لكم فيها المشتريات كما قريتوا في العنوان. غادي نوريكم فيها المشتريات اللي شريت للبيبي. انا كنتسنى بنيته وفي الشهر الثامن، وغادي نوري لكم داكشي اللي شريت. شي الا كانت شي ام بحال هكا ومحتاجه شويه ديال المعلومات ولا شي حاجه، كيف ما انا بغيتهم بزاف معلومات قلبت عليهم وما لقيتش كلشي داكشي اللي بغيت. غنوريكم المشتريات اللي شريت. بزاف منهم كاينين في لا ليست اللي كيعطيونا في السبيطار، يعني كيعطيونا واحد لا ليست وحنايا خاصنا نجيبو كاع داكشي اللي فيها، وبزاف الحوايج منهم كيبقاو اختياريين. كل ام كتبغي تشري داكشي اللي بغات وداكشي اللي كيعجبها اكثر. هاد الحوايج اللي غادي نوريكم ما شريتهمش كاملين في مره، شريتهم مع الوقت. بزاف منهم فيهم الاثمنه باقا فوق منهم، وشي حوايج فيهم ما بقاوش فيهم الاثمنه وما بقاش عندي الغوتو ديالهم. ما غاديش نقول لكم الثمن ديالهم. هادشي ماشي كلشي، هادشي غير اللي باقي ما صبنش، حيت هادشي دابا خصني كامل نصبنو وخاصني نحيد منه التيكيتات وداكشي. قلت ندير لكم فيديو هول باش الا احتاجت شي وحده فيكم كيف ما كان حالي انا، باش الا احتاجت شي وحده فيكم شي معلومات وقلبت على شي فيديو ممكن يساعدها ولا يوريها شنو دير، خصوصا للام اللي كتكون في اول بيبي. غادي نبدا معكم بهاد البوديات اللي شريت فيهم شهور مختلفين، يعني كاين ديال شهر، كاين ديال شهرين، كاين ديال 3 شهور، لان على ما سمعت قالوا لي الولد كيكبر دغيا، وشريت قياسات مختلفين باش ما نلقاش مشكله، باش فين ما كبرات بنيته شويه يكونوا عندي كلشي القياسات، ومره بشويه نحيد هذوك اللي صغار. هذا العبار ديالو شهرين، ما بين شهرين و 3 شهور، قياس 62. خلصته 3.50 €. كانتوما كيف ما كتشوفوا يعني 35 درهم. خلصته هذا حتى هو القياس بحال هذا 62. هذا لقيت عليه السولد وخلصته 10 دراهم كيف ما كتشوفوا هكا في هذا الرسيمه. بزاف منهم ماشي غوز، الالوان ديالهم كاملين نوتر، حيتاش بزاف منهم شريتهم وانا باقا ما عارفاش واش كنتسنى بنت ولا ولد. هذا كم بحال هكا حتى هو 3.50 €، يعني 35 درهم، وحتى هو القياس 62. هذا حتى هو القياس 62، يعني شهرين 3 شهور. هذا هكا مكتوب فيه big kiss for mommy، وحتى هو 3.50 € بحال هادو. هذا شويه كبر منهم، يعني ما بين 3 شهور و 6 شهور بحال هكا، وحتى هو داير 35 درهم، 3.50 € هكا. هذا صغر منهم كاملين، صغيور وفيه هاد الرسيمه هنايا كم هكذا، وداير 3.99 € هنا، يعني 40 درهم تقريبا. هذا صغيور بزاف، يعني طاي 0 هي اصغر وحده، وما عرفتش شحال داير حيتاش ما شريتوش. هذا زوين وبراتيك حيتاش كامل كيتحل من هنايا. نوري لكم كامل كيتحل، وملي كيكون الدري صغير في الكباس ديالو كيجي ساهل. فيه هاد القنيه هنايا، وما عرفتش الثمن ديالو حيتاش ما شريتوش. هذا جاتو ليا البنت صاحبتي كادو وما فيش الثمن. من بعد كاين هاد السيت هذا بحال هكا. هذا ما كنتش عارفه وشريت القياس الغلط، كبير بزاف 80، يعني كبير ما نستعملوش ديك الساعه. نوريكم شي واحد من ولا جوج. سيت خلصته 9 €، يعني 180 درهم، نو
80 درهم 90 درهم 9 اورو يعني 90 درهم. وفيه 1 2 3 4 5 فيه 5. غنوريكم واحد منه كاملين بحال غير هو كل واحد فيه رسمه مبدله. هذا قياس 80 فيه والو ودايرين داير بحال هكا سامبل ديال القطن، كلهم ديال القطن حيت المهم هو يكون ديال القطن. وهادو 4 بحالو غير مبدله رسمه شويه. هادو شريتهم فاش تاكدت فاش قالوا لينا راه بنت. هادو سيت فيه 4 وشريتهم القياس ديال الشهر. ما بغيتش نشري زيرو حيتاش بزاف المرات زيرو كتكون صغيره، ولكن كتشري في يد الله لان بعض المرات حتى واحد كتكون كبيره. وهادو القياس ديالهم اموا كيف ما كتشوفوا هنا. شريتهم من كيابي وخلصناهم شحال هما 4 خلصناهم 11 اورو يعني 110 درهم. اللي 11 اورو خلصناهم. كاين فيه واحد هكا في البيض في نفس السيت. كاين واحد غوز سامبل، واحد باز بيضاء فيه القنينات هكا وفيه جناب الغوز، وواحد غوز بوا. من بعد شريت هاد الرياقات اللي هما 7 دائما من كيابي. شريتهم من كيابي 7 الرياقات 5 اورو. 7 الرياقات نوريهم يعني من هذوك اللي كيتحلوا هكا، كيتحلوا بالساقه ما كيتعقدوش، كيجيو ساهلين في التحيات. اللي بغى يحيدهم يديرهم تيجيو ساهلين. فيهم 7 الوحدات، 2 موف 3 بيضين و2 غوز هكا ديال الفوطه. رياقات ديال ديما ديال كل نهار. ودابا كاين هاد السيت هكا كتكون فيه المقص ديال الضفران، وتا هذا كيكون على هذا الشكل. مقص ديال الضفران على هذا الشكل ومقص ديال الضفران على هذا الشكل. كتكون فيه هذه اللي كيحيدوا منها بها فاش كيكون الوليد مروح. فيه مشيطه، فيه مبردات الضفران، وفيه مشطه عاديه طبق تاع الزياده. وهادو شحال خلصناهم؟ €16 هنا 15 اورو 99. وشريتهم من برينادال اللي كيعرفوا. كاين في بزاف ديال الماركات. انا هذا اللي خديت من برينادال كما كتشوفوا وداير 16 اورو 15 اورو 99 يعني يقولي 160 درهم. داير هكا نوري لكم. من بعد شريت هاد الفوطات هما 1 2 3 4 الفوطات. شريتهم ب3 اورو كيف ما كتشوفوا هنا. شريت فيها البلوسيه وشريت فيها الخضر حيت شريتهم بكري. ما كنتش كنعرف ما كنتش عارفه واش كنتسنى ولد ولا بنت. شريتهم يعني يقولي بحال جاني الثمن ديالهم مزيان، قمرت عليهم وشريتهم فوطات صغيورين باش تمسحي الريوق ولا الوجه ولا شي حاجه. كاينه هذا غطا والثمن ديالو 6 اورو 5 اورو 99 يعني تقريبا 60 درهم. ديال الباي هكا يعني غطا عادي سامبل اللي هو لاصق فيه هاد النونوس هكا هنايا. غطا عادي سامبل. حتى هذا شريته في الاول كنت باقا ما عارفاش واش ولد ولا بنت.
وقلت نشري شي لون نوتر بحال هكا باش نستعملو في جميع الحالات. الو هادي البيسه قياس 50، يعني من البيسات الصغار، فيها طويقيه بحال هكا، شريتها من H&M، طويقيه بحال هكا، التريكو ديالها تيتعقد من التحت بحال هكا، والسروال كلهم ديال القطن، والثمن ديالهم 99 درهم، تقريبا 100 درهم بحال هكا. هذا هو الثمن ديالهم. كاينين بزاف الالوان وبزاف القياسات، انا اختاريت هذا. هادي من كيابي بحال هكا، حتى هي ديال القطن، ديال شهر واحد، عمر شهر واحد، يعني هي القياس الثاني ماشي الاول، يعني قياس تقريبا انا كاتبين فيه 4 كيلو هكا. وهذه كان عليها واحد العرض، الا خديتي جوج كيعطوك الثالثه، يعني كتاخذ جوج تخلصي جوج وتاخدي ثلاثه. وخديت فيها هذه بحال هكا فهاد اللون، وخديت هذه كتحل من القدام، وخديت هاد الخضره هكا فيها هاد النجيمه هنايا ناعسه زوينه. وفي عاود ما نخلصهم 30 اورو بالنسبه كان عليهم العرض، وخلصتهم 20 اورو بثلاثه، يعني 200 درهم خلصت ثلاثه. هذه صغيره وتا هي من الحاجات الاولين اللي شريت. هذاك الشيء علاش كتلقاو اللون ديالها هكذا نوتر بزاف في الكري والصفر. وهذه القياس 50، يعني من اصغر قياس يمكن كاين هو هذا 50. كاينه هذه وكاينه هذه هكا. الثمن ديالهم 10 اورو الوحده. من بعد كاينه هذه 56، حتى هذه من H&M، وهذه الثمن ديالها 13 اورو، 13 اورو هكا، يعني 130 درهم تقريبا. وفيها تريكو هكا، والسروال بالرجيلات، وفيه عتقنينه هكا هنايا، والتريكو كامل بوا، وفيه هاد البابيون. هذه بيجامه شريتها ولكن كبيره بزاف، غلطت فيها، كانت من الحوايج الاولين اللي شريتها هي، ولكن غلطت فيها، خلصتها ب 8 اورو 99، يعني 90 درهم تقريبا، ولكن كبيره بزاف. ملي جيت هنا كنشوف لقيتها ديال عام، فيها تريكو هكا، وفيها السروال هكا غوز. غادي نخبيها، غادي نصبنها وغادي نخبيها، لان ما جيت ملي جيت نشوف لقيت ان القياس كبير بزاف، وانا ما رديتش ليه بال غلطت فيه. من بعد شريت هاد الطويقيه هكا، هي كبيره شويه ولكن عجبتني، ديال القطن هكا. والشال ديالها كيتلبس في العنق هكا. الثمن ما عقلتش عليه، ولكن ما غالياش، ثمنها رخيص بزاف، لانني شريتها من علي اكسبريس. اللي كيعرفوا، اللي ما كيعرفوش، علي اكسبريس هو واحد السيت اسيوي، وشريت منه هذه. جربتها ولقيت القطن ديالها مزيان، عجبني بزاف، وخيه كبيره شويه، ولكن ما تمشيش في الندامه.
كاين هاد التريكو هكا. هذا ما عقلتش منين شريته من ديزني ولكن ما تي كذا ما بقاتش فيه، ما عرفتش الثمن ديالو شحال، ما عقلتش عليه. ومن بعد كاين هذا التيشيرت هكا ومعاه الشورت ديالو. الشورت ديالو داير بحال هكا، شو هكا بجوج. وحتى هذا شريته من علي اكسبريس، ما عرفتش الثمن ديالو ولكن تقريبا 30 40 درهم بحال هكا. هذا بيلوش دودو تا هو من كيابي، ما عقلتش على الثمن ديالو، ما عقلتش ولكن غيكون شي 50 درهم 60 درهم، ما عقلتش. الصباط ديال ديزني هذا ما عرفاش الثمن ديالو حيت ما شريتوش. مشات بنت اختي صغيره مشات سافرات وجابت ليا معاها، زويون صغيور. هذه سبرديله بحال هكا، القياس 0 3 شهور، يعني تلبس من 0 حتى 3 شهور، والثمن ديالها 7 اورو، وحتى هي من كيابي. هذا كبير شويه، انا شريته بالعمد كبير شويه، فيه باندا ديال الشعر كتحزم بحال هكا، باندا ديال الشعر، فيه سروال بحال هكا فاش كولون، وفيه التريكو ديالو. هذا قياس 3 شهور 6 شهور. شريته كبير شويه لان بغيتو الخريف، ما غليتش بزاف ولكن ما رقيقش، يعني ماشي ديال الصيف، يعني الخريف يكون مزيان. وتا هو شريته من علي اكسبريس، الثمن ما عقلتش عليه، تا هو من علي اكسبريس. هذا من بعد كاين هذا قياس اموا، شهر واحد هاي مكتوبه هنا، والثمن ديالو 2 اورو، لقيتو بثمن مناسب وانا نشريه بحال هكا 20 درهم. كم ديال القطن ما غليتش وما رقيقش. هادو 2 كولونات، 3 شهور 6 شهور، 2 كولونات كان سيت بحال هكا، واحد زرق وفيه رسيمات بالبيض، واحد بلو مارين عادي. كان الثمن ديالهم 9 اورو، يعني 90 درهم، وكان عليهم الصوت 3 اورو وخديتهم بجوج. من بعد كاين هذا غطا ديال باش تغطى بالليل ندير بحال شويه. وهذا شريته من ايكيا وداير 10 اورو، الثمن ديالو 10 اورو من ايكيا. يلا غادي نحلو. هكا كتغطيه بالكوغلي ديالو
كتغطيه بالكوفغلي ديالو وكتولي تغطى به الليل. ومن داك السيت الاسيوي على اكسبريس خديت حتى هادي غتكون 3-6 يعني ولا اكثر كاع 6-9 لان القياس 80. هادي بحال هكا تريكو بحال هكا والكولون هكذا سامبل كحل وفيه ديتاي بابيون هنا الا كتشوفوها وكيتلبسوا هكا ديال القطن حتى هما 100% قطن. من بعد دائما من علي اكسبريس خديت هاد البيسه ميني طريبيش ديال ميني شورت و تريكو ديالهم هكا، وحتى هذا قياس 3 شهور 6 شهور. الثمن حتى هو ما قلتش عليه لانه ما كيكونوش اليوم الاثمنه ديالهم. من بعد عندي الفوطات 3 وحده دايره هكا كاملين عندهم نفس الشكل بحال هكا يعني مربعه بحال هكا وفيها بلاصه الراس ما كيتخشى الراس بحال هكا. وحده هكا بيضه بيج بيضه وفيها رسيمه فيها هاد الرسيمه بالبيج ترسيمه هكا. وهذه ما عرفتش الثمن ديالها لانني ما شريتهاش، صاحبتي اللي جابتها ليا ملي جات عندي واحد النهار جابتها ليا كادو. هذه شريتها انا في الاول يعني ما كنتش عارفه واش بنت ولا ولد، شريتها في الكري شحال هذا يا شحال من شهر هذا وما عرفتش الثمن ديالها ما بقيتش عاقله عليه، ولكن كنظن غادي تكون تقريبا شي 10 ولا 12 اورو بحال هكا. هذه الثمن ديالها ما عليهاش ولكن 10 اورو. وهذه حتى هي هكا نفس الموديل مبدل غير اللوان، غير هذه شريتها في الاخر وشريتها غوز لانني كنت عارفه ان بنت بحال هكا ليها القنت ديال الراس فين كيتخشى الراس كتخشي الوليد راسو هنايا وكتغطيه بحال هكا. وهذه هي وثلاثه الفوطات. من بعد شريت هاد هنا ديال ليل فيها 4 الباكيات ديال لي سيرفييت. هذوك لي سيرفييت باش مساحات باش كتمسحي اليدين الرجلين ولا ملي كتبغي تدي لي كوش ولا شي حاجه كيعاونوا. فيها 4 بحال هكا وكل باكيه فيها 56 واحد. والثمن ما قلتش عليه بشحال ولكن ما غاديش تكون غاليه، غادي تكون تقريبا شي 4 ولا 5 اورو. مادام شريتها بكري بحال هكا يعني كان عليها شي عرض ولا شي حاجه اللي عجبني وخديتها. ومن داكشي اللي خديت معاه هذا دائما ديال هيب. هذا الزيت ديال الجسم كيرطب الجسم تاع الدراري الصغار. وخديت هذا باندوش دائما ديال الدراري الصغار. وهذا فيه 400 مليلتر كاملين تقريبا الاثمنه ديالهم ما بين 3 و 4 اورو. هذا حليب ديال الجسم ، 350 مليلتر. نعرف ريحته تاعها ريحته زوينه، ريحته بحال ريحه تاع الدراري الصغار. ديك الريحه اللي دائما كتكون ريحه النقا اللي كتكون الدراري الصغار ريحته زوينه. وهذا شامبوان
ما عرفتش واش فيه، تقريبا ما فيش الريحه هكا، دائما من نفس الماركه. واخر حاجه هي كريم ديال الوجه في وقت البرد، خصوصا في وقت البرد ملي كيبدا البشره كتنشف ولا شي حاجه. هذه صغيره فيها 50 مليلتر، تهزيها معاك دائما في الصاكك ولا شي حاجه الا بغيتيها الا احتاجيتيها. بما ان هذا ديال الجسم ممكن ديريه نوع ديال هذا حليب ديال الجسم ممكن ديريه حتى الوجه، وهذه ممكن الواحد يديرها في الصاك ديالو ويديها معاه دائما. ومن بعد خديت هذه اللي هي بوماده ديال الطياب، بوماده عاديه ديال الطياب ممكن تاخدي اي وحده. من بعد خديت 4 ديال السكاتات، من بعد خديت 4 ديال السكاتات، خديت هاد الجوج والثمن ديالهم السكاتات الثمن ديالهم 12 اورو هاد الجوج. ديال من 0 حتى 6 شهور، 12 اورو خلصناهم هاد الجوج. وعاد هادو ما عقلتش على الثمن ديالهم، سكاتات عاديين حتى هما ديال 0 بلس، يعني ممكن الدري يستعملهم ملي يلاه يتزادوا. وحدا في هاد اللون وحدا في هاد اللون، شريتهم الوان نوتر حيت كنت باقا ما عارفاش. من بعد عندنا تقاشر، عندنا هاد الباك فيه شحال 1 2 3 4 هذا، والثمن ديالو 3 اورو هكا. عندنا هذا ما عقلتش على الثمن ديالو، ولكن فيه 1 2 فيه 5 تقيشرات. هادو باينه شريتهم في الاول، وحده بالخضر ديال ميكي في الخضر، بلو مارين، غري، احمر، والاخرى مخططه بالازرق والغري بحال هكا ديال ميني. والسيت الاخر هذا، وهذا خديته من كيابي داير 6 اورو، 1 2 3 4 5 فيه 5 الوان مبدلين هكا. وهادو كيبانوا ليا شويه كبار، ما عرفتش العمر ديالهم، وخا هي اصغر قياس عند كيابي يمكن. اصغر قياس 3 شهور 6 شهور، ماشي نيو بورن ولكن 3 شهور 6 شهور. هادي من ديزني والثمن ديالهم 5 اورو. وهادو تا هما اصغر قياس، صغيورين بزاف وهما الاولين اللي كيتستعملوا. من بعد ديت 2 باكيات ديال ليكوش، ليكوش خديت 2 باكيات بجوج بيهم القياس اصغر، ماشي اصغر قياس ولكن جوج 5 كيلو، يعني العبار ديال الوزن ديال الولد كيكون ما بين 2 و 5 كيلو. وحده من كيكو والثمن ديالها تقريبا 5 اورو. وحده بومبيرس، وهذه الثمن ديالها ما بين 8 و 10 اورو، ما قلتش بحال هكا الثمن ديالها ما بين 8 و 10. هذه فيها 28 كوش، 28 كوشه، وهذه فيها 27. من بعد خديت 2 رضاعات، رضاعه صغيره
وما عقلتش على الثمن ديالها لان هذه شريتها ملي في الاول بزاف بحال هكا 150 مليلتر نقطه اخضر. وهذه ديال مارك بيبي نوفا شريتها من شي سوبر مارشي ما عقلتش منين. وعاد شريت هذه وهذه ديال لا مارك مام، وهذه كبر منها شويه وخلصتها تقريبا 10 اورو، وكبر من الاخر شويه بحال هكا باش تبقى الفرق. وحده كبيره وحده صغيره. هذه 260 مليلتر. هذا القطن عادي، القطن تاع الودنين تاع الدراري الصغار، هذاك اللي كيكون غليظ من القدام باش ما يدخلش ليهم هكا في ودنهم، كيكون باش تحبس ما يضرهمش في ودنيهم. وما عقلتش على الثمن ديالها. و من بعد خديت في ايكيا هاد الكوادر ديال التصاور باورو الواحد، باش ندير فيهم التصاور الاولين، وحده في الغوص، وحده في البيض، وحده في الكحل. اخر حاجه هاد الباكيه ديال القطن هكذا خديتها من اوشان فيها 80 وحده، والثمن ديالها €3. قطن هكا ديال الدراري الصغار كيكون رطب، فيه سالفيات هكا ديال القطن. وهذه هي اخر حاجه صافي. هذا هو الحوايج اللي شريت، بغيت نوريهم لكم. كنتمنى شي حاجه تكون تستافد منها شي ام اللي باقا في الاول الولد الاول وما عارفاش بزاف الحوايج. انا حاولت نقلب في الاول على بزاف ديال لي فيديو خصوصا باللغه العربيه وما لقيتش بزاف، وملي خديت هادشي وملي جمعت شويه معلومات قلت ندير هذا الفيديو، ممكن يفيد شي وحده، ممكن شي وحده دوز به الوقت ولا تفيدها ولا تلقى فيه شي حاجه تعجبها ولا شي معلومه. كنتمنى نكون ونستكم واحد 3 شويه الوقت، هاد 20 دقيقه ولا نص ساعه، نكون ونستكم شويه ودوزت شويه الوقت. كنسلم عليكم. سلامه.